واريدك تجاوبني بصراحة. عمو اسال وانا اجاوبك. عمو انت بالمدرسة؟ لا عمو. لازم دوامك ظهري. عمي لا ظهري ولا صبحي، هي مال المدرسة نريد نعيش. بابا عايش؟ عايش بس شنو الفائدة؟ قاعد بالبيت. ليش عاف الشغل؟ عمو ابويا كان يشتغل بدائرة. نعم. بس موظفين فاسدين حاربوا ورجال فقير هو الا ان قعدوه بالبيت. والله حرام، معقولة هو هذا حال؟ يعني الفاسد يسرح ويمرح وابوك يبطلوا من الشغل؟ والله حرام. سلمني على ابوك، خليه يتصل حتى ياخذ حقه. عمو المن يشكي والمن يحكي ومن يسمعه؟ هذا شلون حكي؟ لا انت غلطان، هواي اكو ناس تسمع وتنفذ الاوامر، يعني ما يصير الفاسد يسرح ويمرح ويانا، انت لازم تتصل حتى ابوك ياخذ حقه. على من يتصل؟ على هيئة النزاهة، ارقامها ما تعرفها؟ وين ارقامها؟ ارقامها موجودة بالمحلات، موجودة على المصلحات، موجودة حتى اعلانات تلفزيونية، واعتقد انا هم يمكن شايل كارت مالهم. شايل كارت؟ والله حظك حلو. الو. هذا الكارت مالهم بيه رقمين، تتصل حتى ابوك ياخذ حقه ويرجع دائرته والفاسد يطلع. هاي ارقامهم؟ اي هاي ارقامهم. هسه يتصل ويرجع لدارته. ان شاء الله ان شاء الله. عمو سويت لي واهس. إيه؟ انا هم ارجع لمدرستي. عافية عليك، مو تعوف المدرسة. ارجع للمدرسة. عافية عليك. يلا. وهاي العلاقة العلاقة. بس اهم شيء لازم تتصل، شو تسوي؟ اتصل. يلا روح اتصل. عمي خلنا نبند. يلا على 10,000 علاقة. عافية عليك.